السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع اقتراب عرض سيرفايفر سيريس بدأت الأحداث بتاعت العروض تتصاعد والعداءات بين المصارعين بتزيد. في أخبار وإشاعات طلعت بتقول إن سي ام بانك خلاص هيرجع لدبليو دبليو اي بعد غياب 10 سنين، وإن راندي أورتن خلاص برضه هيرجع بعد ما اتصاب السنة اللي فاتت وداخل في أكتر من سنة وهو غايب بيتعالج بسبب الإصابة بتاعت ظهره. وطلعت إشاعات بتقول إن راندي أورتن هيرجع في شيكاغو في عرض سيرفايفر سيريس. وهقول لكم على كل حاجة بعد الانترو. ما تنسوش بقى اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس، ويلا بينا. نبدأ مع بعض بسي ام بانك. سي ام بانك بعد ما اتطرد من اتحاد الاي اي دبليو كان في شهر 9 وراح اشتغل معلق في الام ام اي. فالمذيع الزميل ليه يعني بيسأله بيقول له انت فاضي قد ايه؟ قال له انا فاضي مدة شهرين. فمعنى كده ان هو بعد الشهرين دول هيكون فاضي لعرض سيرفايفر سيريس اللي هو معمول في بلده اللي هي شيكاغو، ودي تلميحة منه. لكن هو سي ام بانك هيرجع فعلا اصلا للدبليو دبليو اي بعد الخلافات اللي عملهم معاهم والقضايا والحاجات دي. تريبل اتش لما اتسأل في احد المؤتمرات قالوا له هو ينفع سي ام بانك يرجع تاني، ما كانش معترض تريبل اتش، قال عادي ما عندوش مانع واي خلاف حصل هيعديه. طبعا الدبليو دبليو اي ما سكتتش على كده وبدات تلمح عن طريق البروموهات وعن طريق المصارعين في وسط الكلام بطريقه حركه. يعني عندكم مثلا سيس رولينز وهو بيتكلم على المايك قال شويه كلام من ضمنها كلمه بابت اللي هي العروسه يعني، ودي كلمه كان بيقولها سي ام بانك لما كان في اتحاد الرينج اوف اونر. حتى بصوا وهكذا ياخدوا الكلام بتاع سي ام بانك اللي اتقال ويقولوا في العروض. ولحد هنا موقفوش. عندكم بقى شينسكي ناكامورا من بعد ما خسر قدام سيس رولينز في عرض فاست لين، وكل اسبوع شينسكي ناكامورا عمال يلمح عن عودة سي ام بانك. معرفش ايه جهنم الحمراء اللي بيقعد فيها كل اسبوع دي يتكلم عنه او يلمح له، وكل مره بيقولوا ان هو مستني الخصم المناسب ليه عشان يلعبه عشان محدش عارف يقف قصاده. وعندكم مثلا لما كان داخل في عداوه مع ريكوشي عمل الفينش بتاع سي ام بانك اللي هو الجي تي اس، ودي تلميحه من التلميحات القويه جدا ان هو مستني سي ام بانك. وبرضه قال له كلمه سيت مي فري، ودي من الجمل المشهوره في اغنيه سي ام بانك برضه. وعلى هذا الحال كل اسبوع تلميحه او كلمه من كلمات سي ام بانك. فمعنى كده من الكلام ده ان اول خصم لسي ام بانك اول ما يرجع هو شينسكي ناكامورا. نيجي بقى للمين ايفنت بتاع عرض سيرفايفر سيريس واللي هو الماتش الوور جيمز. فريق الجادجمنت داي المكون من فين بالور وديميان بريست وجيدي ماكدونا والعاقب ابن ري ميستيريو اللي هو دومينيك ميستيريو، وقصادهم فخر العرب سامي زين، والمين ايفنت جاي اوسو، والبطل الورلد هيفي ويت تشامبيون سيس رولينز، وتنين عرض الرو صاحب خاصيه السوبرمان الامريكان نايت مير كودي رودز. الحمد لله عداوتهم جديده خالص ما بنشوفهاش بقالنا 6 شهور. يعني كل عرض رو لازم يلعبوا بعض، كل عرض رو يلعبوا بعض، بقالهم 6 شهور فعلا حرفيا على كده. المهم ان الماتش ده لازم يبقى 5 قدام 5، فلحد دلوقتي هم 4 قدام 4. فمين الخامس لفريق الجادجمنت داي؟ هو درو ماكنتاير بعد ما تحول لهيل اللي هي الشخصيه المكروهه يعني، وراح دخل ضرب جاي اوسو في الماتش بتاعه مع كودي رودز على حزام التاج تيم وخسروا الماتش، ووقف سلم على ريا ريبلي في اخر عرض الرو. فهو كده رسميا اعلن انضمامه لفريق الجادجمنت داي، بس لسه مش عارف هل يا ترى هيبقى معاهم لمده يوم واحد اللي هو ساعه الماتش ولا هيبقى في الفرقه رسمي، الله اعلم لسه. بس يعتبر دي من عبثيات الدبليو دبليو اي اللي بتحب تعملها. بس انا شايف ان هو يكمل مسيرته كهيل فردي من غير ما يخش فريق. المهم بعد عرض الرو ده بعد ما الكاميرات خلاص قفلت والعرض خلص، كودي رودز لمح لما قال انا ليا صديق قديم هكلمه. وطبعا احنا عارفين ان كودي رودز كان زمان في فريق اسمه الليجاسي مع راندي اورتن، ويعتبر هو ده صديقه القديم. فلما قال كده كله فهم ان راندي اورتن هيرجع. ودي تلميحات جديده، وفعلا بدات تنزل اخبار كتير ان راندي اورتن خلاص صحيا وبدنيا بقى كويس وجاهز للعب. وبكده يكون فريق الجادجمنت داي مع درو ماكنتاير، ومفاجاه العرض للفريق التاني هو رجوع الفايبر راندي اورتن. ان شاء الله يكون عرض سيرفايفر سيريس عرض كويس وما تطلعش التلميحات دي كلها في الاخر لرجوع دامين ساندو ولا حاجه، وربنا يستر، لان زي ما انتم عارفين الدبليو دبليو اي معروفه بالعبثيات بتاعتها. وهنا اكون انا خلصت. السلام عليكم.